طريقة تركيب بواجي لمحرك شكودا بولو 1.2 3 سلندر. عملية كثير سهلة برضو، بتقدر تعملها بالبيت، مش محتاج تروح على ميكانيكي. بدك طبعا مفتاح على مقياس البوجية اللي هو 16 مع نسميها احنا طقطيقة، بعرف شو اسمها المفتاح. طبعا بواجي على نوع السيارة اللي انت إلك. تختلف من موديل لموديل، في محركات 3، في محركات 4 6 8 12 قد ما بدك، طبعا حسب السيارة. فالموضوع كثير سهل. خلينا نبلش. نشيل الغطاء أول شي اللي عندك هون، غطاء بلاستيكي بيكون عشان حماية. فك سهلة وفك عادي صغير تسهل. شيل الغطاء. هلا هون قبل ما تشيل بتنظف اي في شيء تراب حوالين البواجي. ليش؟ لانه انت بكل بساطه رح تضطر تفك البوجيه ويصير في عندك فتحه مباشره لغرفه الاحتراق محرك. وشو يعني هذا الحكي؟ معناته ممكن يدخل التراب والوسخ اللي كان متجمع حوالين البوجيه، بفرض انه في وسخ هون، ويعمل مشاكل بالمحرك. فانت بتنظف بفرشاية صغير او شريط او اي شيء. تبلش بواحد، ترفع واحد ترفعها، بنخففك زي هيك. بنفك الكويلات زي ما فرجيناكم بالمفك، بنقرص الواحد من تحت. طبعا دير بالك وين تركي المفك عشان ايوه هيك. بعد هيك تفك هاي، بيطلعوا معك كامل مجموع. بنفك السنسور. تمام. طلع معنا هون، وفي عندنا هون زي ما انتم شايفين مسدس لازم نفكه. بنفك سلك التعريض او الشاصي، هو الشاصي عشان نرجع بعدين. خلص شيل الكويلات زي ما انتم شايفين، شلنا الطاقم كامل. هسه زي ما حكيت لكم بننظف حوالينهم، شايفين؟ بننظف حوالين، انتبه انه ما ينزل عند البوجية. يفضل نحط شريطة او محرمة او اشي، بس هسه مش متوفر. شايف؟ تمام هيك. بعدين نجيب المفتاح، نجيب له تطويلة. جبنا له تطويلة لأنه كان قصير. هيك يصير مفتاح. عم بفك على السريع. مفروض ما ينشد البوجية على الآخر، في إلها شد. طبعا هذا يسموه تورك رانش. تورك رانش اللي هو فياته قديش نيوتن متر بنشد. طبعا بعد ما فكينا البواجي الأولى نطلعها، الشق الثاني نرجع نطلعهم مع بعض. الثالث تقدر تفكهم هسه بالإيد. لما تجيب لك شغله زي هاي، يعني مفتاح اصغر، او انا ما عندي هاي الزنبرك بستعملها، كونه ما عندي مغناطيس او ملقط طلع فيه البوجيه، لانه البوجيه جوا زي ما انتم شايفين. هي بتحط على راسها هي
بكل بساطة راس البوجية بالميل. بعد ما ارتخت تسحبها تطلع معك زي ما انتم شايفين. هاي البوجية تقريبا منتهي، يعني مش منتهي، نص عمر مقارنة بالجديدة. الجديدة شوف طج الباز فرق بقى واضح صح. نجيب الجديدة نزلها نفس الاشي، نركب المفتاح اول اشي، المفتاح اللي كان معنا برواق سكاكين راح تنزل. بتشدها اول شي شد ايد، لازم تتأكد انها راكبة على سنها صح، لانه اذا ركبت غلط على سنها تكسر قاعدة الموتور. احنا هسه راكبة معنا صح، حتى هي توري زي ما انتم شايفين. نفس الاشي البوجية، طلع الثانية اللي بعدها، بس هاي لسه ما ارتخت للاخر. ركبنا الاولى بشد الايد، بعدين نشدها، بس خلينا نطلع الثانية. نلفها هيك، جبنا هاي زي ما عملنا بالاولى. هاي شايفين كيف؟ مفتاح الشد طبعا المصنع بوصي ب 22 نيوتن متر اوف تورك. هذا التورك شايف؟ هون عندي 100. نزل المفتاح لحد ما يوصل معك يعني 28 تقريبا هيك. أول شدة المفتاح بتشده من تحت ركب ليطق معك. هاي طقت البوجية أكثر من هيك ما تطق. طبعا يفضل انك ما تشد مفتاح عادي وتشد بهذا عشان يعطيك بالضبط الستاندرد تبع الشد. اكثر من هيك ممكن تكسر راس الموتور او تخرب مكان البوجيه بالمحرك. تمام، بعد ما عملنا هيك انتم شايفين كل شيء ركب. بتجيبهم الكويلات الثلاث وبترجعهم مكان. شوي ضيق لازم احنا فكينا من هون بس برضه بركب. هذا الكويلات شد اول واحد تسمع صوت طق عليه، ثاني ثالث تركب السنسور مكانه، ترجع مكانه، ترجع هون ثلاث الكوابل كله تتأكد انه مشدود. بعدين بتجيب كيبل الشاصي تحطه هون، ترجع بتشده بمفتاح نفسه. تأكد كله مرة ثانية راكب صح، أسلاك بمكانها، كل إشي تمام. بعدين بتجيب الغطا، غطا البوابة وبتقعده مكانه. هيك ركبنا البواجي. نجرب السيارة نشغلها نتأكد من كل شيء. العدة